انا واقلب بالتيك توك طلع قبالي فيديو غريب، اطفال لابسين ملابس مسوينها من شبس ابو جن، ظليت صافين وصافين وصافين. كافي تشلبت. وسالت نفسي شنو اللي يخلي الانسان يسوي بروحه هيك؟ هل على مود الفلوس لو على مود سيارة حتى اطلع جدي وكل الناس تشوفني؟ المشكلة مو هنا، المشكلة اهلهم قاعدين يصورون فرحانين ويجدون بيهم وغيره وغيره، فيديوهات كلها تجدي، الناس تخبلت ما ادري شو صار بيه، يعني حرفيا خربوا سمعه العراق ولو هي خربانة. العراق راح نروح، معقول احنا معقول نصير مكسيكان؟ الو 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 الو، شيبس ابو جنة كلش حلو. ابو جنة نجم مية، واق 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 واق. يعني هذا الحجي نايم بالفراش، يعني انت نايم بالفراش بعد شو تريد واحد يسوي لك؟ وقاعد تجدي وتريد مميه، يعني مميه شو تسوي بيها رحمه الوالدين؟ يعني انت مجدي مجدي يطلب لك شغله بيها حظ تفيدك؟ هذا عصير ابو جنة، يوم شربه كنا هو همين عشنا، هو همين عشنا. جاي يراوينا الشق، يراوينا اياه حتى يقول أنا ما عندي فلوس. يجدي حتى واحد ينقهر عليه، بدل ما جاي يسوي هيك روح خيطها، روح قول لامك تخيطها لك، الخيط بربع دينار، بعدك صغير وش حالاتك؟ اقعد بالبيت وانشب، هسه بعد عليه من الجداوه. دوري دوري دوري، واحد شبس عبوري، وصل فيديو لابو جنة. هذول اللي ظل يصافن عليهم، يعني والله مشكلة، مبينين اطفال وما يفتهمون اي شيء، كاضيهم اهلهم ويصورون بيهم حتى يجدون حتى يربحون، يعني قاعدين يتمنون بلكي نربح سيارة، يعني هاي العقول المحجره ما يصير لها چاره. اغلبهم يجدون ويتعبون نفسهم وما يربحون اي شيء، بس متعودين على الجداوه مستمرين عليه، يعني ما اعرف هذول شنو بعقلهم، من خرب عقلكم اذا عندكم عقل انتم. وانا ما يغثني غير هذن البنات يتمرقصن حتى ابو جنة يعطيهن تاهو، وبكل مكان يتمرقصن على مود التاهو، يعني لعبوا حتى نفسنا بهاي الاغنية والرقص مالتها. ابو جنة لو شافك يعطيك سويتش التاهو. ابو جنة لو شافك كل شي ما يبغى بجيبه. شفتوا هذول المغثه؟ هذول يدمروني، وين ما اقلب وين ما ادخل باي برنامج يطلعوا لي يتمرقصن، يعني هن من الاخير هذا يريد الواحد يحكي عليهن، يريد واحد يغلط عليهن ويطيح حظ حظهن. هسه خلينا نعوفهم لان اذا اظل احكي بيهم ما اقدر الزم لساني. فهسه شنو اريد اكون relax ونشوف ترند مال ابو جنة، بس شنو شيء بسيط، مال لا هذا نريده ولا ذاك نريده. مريده فتشي مريده، هندرين مريده، همام مريده، الجملة مريده، لوس مريده، 99 مريده، الشام مريده. ولكم دي كافي من يم تعبت، هذا الامين الزبالة كلها وخاليها هالقد محترفين بالجداوه. تريتوز مريده، جملة مريده، فواز مريده، بيز مريده، دانيا مريده، جوانا مريده، ابو الليمون خلاص خلاص تعبنا يا ولد، تسمع خلاص. مريده، بوشار مريده، الفهد مريده، عوادي مريده، ابو الزحليقات الريتش بس ابو جنة، ناكل من عنده ونتهنى. نريد شي بس ابو جنة ندور بالزباله منه. المشكلة مو هنا، المشكلة انه هذا الترند وصل للمصريين. لا نريد هذا ونريد هذا نريد هذا مشروب ابو جنة فوريو، غير صالح للاطفال، غير صالح للست الحامل، تشرب قطيه واحدة بس في اليوم. فوريو ابو جنة فوريو ابو جنة. ازيك ابو لا فوريو ابو جنة. انت كده كده ما راح تربحش، على شو مغلب حالك يا حبيبي؟ صمموا لي على الفيديو وسووا لي عليه تراك، الصراحة اشوف ورا واتحول الى وحش. ايش في؟ صاحي؟ تبغى كف؟ تبغى كف انت كف؟ لا تنسى اللايك والمتابعة. يعني بس لو اعرف يا حمار قايل لهم لبسوا هيك شيء، يعني جايبين مكياس مال اكباس ولابسيها، يعني شنو المغزى من هذا الشيء ما اعرف، ما جاي اعرف شنو هو المغزى من هذا الشيء، وخطيه يعني صار هسه مضحكة للناس، وانا اول واحد ضحكت عليه. وذن انت مو قلت اللي يقرا قران اسوي هذا تلفون وسيارة واوديه للزنه. هذا ما طلع ابو جنه، هذا حتى للجنة يودي العالم. ادري من نبي او مو نبي. بعد الاطفال احباب الله، ما نقدر نحكي عليهم. ولك انت ايش خليت ما حكيت عليهم؟ ابو جنة please، صير وين؟ يلا جيبها، اشتروا حفاضة وتقول. هاي الطفلة شو انا شايف حسابها، امها مسويه الحساب هذا وتنشر ببتها وتجدي بيها، وبالتعليقات يقولوا لها ليش مطلعه بنتك؟ تقول لهم مالكم شغل، بنتي وحره بيها. ما اعرف يعني واحد شنو يحكي، شو يقول، يعني تفكر كانما هي بنتها مشتريتها وتجدي بيها، يعني بدل ما تذبها بالشوارع تجدي، لا تجدي بالتيك توك وتجدي بالانستا. ما اعرف شنو بعقلها. تبا لك ولأمثالك. ابو جنة لو شافك ينطيك سويتش تاهو. ينطيك على راسك. يعني بربك اكو واحد يسوي هاي سوايتك؟ انت رجال كبير، صح قزم بس ترى رجال كبير، شلون ترقص هيك؟ يعني ماكو هيك بلد، من الاطفال للشياب كلها تجدي، شنو هالبلد هذا؟ والجداوة صارت تطور وكلش سهلة، يعني بدل ما يجدون بالشوارع ويجدون بالاماكن العامة، قاموا يجدون كلها بالتيك توك، ويطلع بالبثوث على اساس هو صانع محتوى ويطلب الناس تتبرع له. هي هاي جداوة متطورة صارت، مشكلة والله العظيم مشكلة. اترككم ويا ابو صقر ختياري، هذا من اساطير العراق، هذا راح يعطيكم كم ملاحظة على هذا الموضوع ويعقب على كلامي. اليوم انا اريد اتكلم على هاي الناس، لا عندهم غيره ولا ناموس. اتذكر الجداوة قبل يعني بالشارع، هسه صارت الجداوة يعني على المواقع، يطلع تليفونه ويقوم يقرب وبنعاله اريد ستوته وبغندره اريد تليفون. الله طيح حظكم، يعني ايش كبرك وش قدك الجدي جيب اسم واحد زباله؟ شنو غيره ماكو، كرامة ماكو، خبز بالبيت ماكو. تقول هذا راح يشوفوني عمامي نسابتي. وش كبرك وش قدك من عرض الحمار. الله يطيح حظ كل شخص يسوي هيك. شو احنا ولكم ما تلوقنا، ما تلوقنا، صار سنين يعني على المواقع الاجتماع، ولا يجي يوم نتلوق احنا. الختيار التاريخ، والتاريخ لا ينتهي. لا نحترف بفلوس، لا نحترف بواحد العالم شايلة التهمية. المشاهير بالنعال ما اشتريها، يتوسلون بس يريدون يلعبون جولة وياي، ما مشتريهم اصلا، ما اتشرف بهم، ما اخليهم يعني خدام، خدامي هيك ينظفون بالاستوديو، ينظفون التراب. انا من اريد اجيب اسم، اجيب اسم يعني اسم مثل عمار الكوسوفي، مثل مراد علمدار، مثل مهيدي بن زمزم. هذا الاسم اتكلم به، ما اتكلم باسم الزبايل هذول التوهم نعرفه. وشنو نعرف؟ شنو عنده مثلا؟ حتى ما عنده مكان يقعد بيه يفتح live او شيء. والله ما اشتري اي انسان، وخليكم ارتجاليين مثلنا. شنو ولكم تجدون؟ طاح حظكم. اسفيرش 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 اسفيرش.